مرحبا حسن، كيفك اليوم؟ أهلين مها، أهلا وسهلا. الحمد لله تمام. أنت كيفك؟ الحمد لله أنا كمان منيحة. تعبانة شوي بس عطول تعبانة ماشي جديد. خير ليش؟ ما بعرف يمكن لأنه نحن دايما بنصور بنفس الوقت، بتكون الساعة هون بلبنان شي 9 9:30. امم فايه وأنا ببلش نهاري كتير بكير. مهم. فهيدا الله يعطيك العافية يا رب. والله وأنا بصراحة اليوم ميرسي. تعبان شوي، هيك الأيام الماضية كنت عم بشتغل كتير، فكمان اليوم هيك حاسس حالي تعبان. بس أنا كل مرة بعد ما نحن نحكي أنا بحس بالنشاط، فهلأ متشوق لحتى يعني اتنشط شوي بعد بعد موضوع اليوم. عن شو رح نحكي اليوم مها؟ إن شاء الله أكيد اليوم، ما بعرف الموضوع اليوم أنا حسيته كتير مهضوم. في كتير ناس بتسأل إنه شو الفرق بين اللهجة اللبنانية واللهجة السورية. هو ما في كتير فرق بالنهاية، هن اتنيناتهم لهجة شامية. بس في شوية فرق، يعني في كتير كلمات بيستعملوها بسوريا نحن ما بنستعملها، أو نحن بنستعمل أشياء تانية يعني محلها. فأنا قلت ليش ما بنحكي اليوم عن هول، حنحكي عن شوية كلمات يمكن 10 كلمات. نحن كيف بنقولن باللهجة اللبنانية وأنتو كيف بتقولوهن باللهجة السورية، شو رأيك؟ واو، والله موضوع مثير هذا. لنشوف لنشوف إذا بنجح بالاختبار. أنا مهاجر سوري. صار لي بعيد عن سوريا لا. وقت فلنشوف إذا أها. فيني هيك جاوب على كل الأسئلة. أكيد لأ، أنت حتى لو إلك زمان برات سوريا بس أنت صراحة بتحكي اللهجة السورية، أنا حاسة يعني 100% بامتياز. صح؟ هلا أنا ما بعرف، تخيل يعني بيني وبين حالي بفكر إنه لهجتي كتير يعني محايدة، لأني أنا تعلمت من العيش بأكثر من بلد. طبعا حكينا أني أنا عشت بأكثر من بلد بفيديو ماضي للي بحب يشوف هذا الشيء. فمن هالتجربة أنا تعودت أنه أنا في كلمات ما بستخدمها، في كلمات مثل كلمة أيمت. بشكل عام هي بنقولها بسوريا كتير، أنا بقولها بالبيت. بس هي لما إذا قلت أيمت لشخص من مصر أو من السعودية من الخليج ما بيفهموا، بقولوا شو؟ بقول لي متى بقولوا لي أوكي أنت بتقولوا مضبوط. أيمتين. يعني عن جد هيدي الكلمة ما بعرف ليه إلها أكتر، يعني إلها كتير، في كتير طرق بنقول أها. فيها هيدي الكلمة. صح، نحن بلبنان في كتير ناس بيقولوا أيمتين، في ناس بيقولوا أي متى. خلينا نبلش مع هيدي الكلمة ما زال أنت مهم. فتحت الموضوع. إيه هي بالفصحى متى، إذا بدنا نسأل عن الوقت متى. أنتوا بتقولوا أي مت بسوريا، نحن بنقول أي متى أو مهم. أيمتى أو أيمتين. أيمتين. في ناس بيقولوا وفي ناس بيقولوا أمتن. أمتن يعني آه. حتى ايه والله. ف مظبوط. مهم. مظبوط. آه صح صح. هلا أنا ما بعرف طيب. إذا في أكثر من طريقة بسوريا. يمكن مهم. في طرق تانية، بس أنا ما بصراحة ما عم بتذكر. بس غالبا في أكثر من طريقة كمان. كمان يعني مهم. اللي بده يتعلم اللهجة الشامية الله يعينه، شو بده يتعلم ليتعلم هلا إذا ما شرط يتعلم كل اللهجات، في يركز على شيء الواحد، المهم انه يكون مفهوم. انا برأيي يعني ما ايه ما أنا مشكلة يعني. هاي التغييرات مو أكيد. بكل الكلمات. هلا بنشوف. طيب يلا. صح. شو طيب عندك شو أول عندك شي الكلمات أول اليوم؟ ساعة. أها. صراحة نحن في كتير تلاميذ بيسألوني إنه أنتوا مثلا إذا في شخص عم بيحكي باللهجة الشامية دغري بتعرفوا إنه هيدا الشخص من سوريا؟ فأنا بقول لهم إيه دغري.
فكيف بنعرف هن كلمات صغيرة يعني مختلفين بيكونوا عن لهجتنا نحن بلبنان. أول كلمة اللي هي يعني 100% سورية، وإذا سمعناها يعني على أكيد هيدا الشخص هو سوري. أنا ما رح أقول لك شو هي الكلمة، بس أنا رح أسألك إذا أنت بدك تقول مثلًا أنا مش من كندا، كيف بتقول هيدي الجملة باللهجة السورية؟ نحن هيك بنقول باللهجة اللبنانية، أها. أنتو شو بتقولوا؟ بتعرفي ما كنت انتبه على هذا الفرق، بس هلا انا بعرف عن شو عم تحكي. انا بقول انا ماني من كندا، انا مو من كندا، انا مو من كندا صح، او انا ماني من كندا. ايه. انتوا صح، بتقولوا انا مش من كندا، صح؟ صح. هلأ امم. هيدي ماني نحن منقولها بس منغيّرها شوي، نحن منقول من. أنا منّي من اه. إيه هي ذاتها يعني هيدي مش مشكلة، بس المو هيدي نحن ما حدا يعني بيستعملها هون، هيدي 100% بس حدا يقول مو يعني أكيد سوري، صح عادةً اها. بيستعملوها ببلد تاني. هلأ مبلا كمان بالعراق، بالعراق مبلا بيستعملوها بس إيه مو امم. بلا. بس إنه يعني بنعرف إنه هيدا مش لبناني يعني دغري من دغري، أمم. دغري. والله مثير، ما كنت بعرف هذا الشيء، ما كنت انتبه عن عليه يعني. جد؟ معقول؟ مش انا اذا سألتيني وين بيقولوا مش، يمكن كنت فكر بفلسطين بالاردن، ما بتخطر لي لبنان انه بيقولوا مش. يا والله. أها، مزبوط، يا مزبوط. حلو حلو. طيب شو. خلّينا خلّينا نروح على الكلمة يلّي بعدها يلّي هي كمان نحن قليل ما نستعملها، وخلّيني أسألك كمان أنت مثلًا إذا بدك تقول آمم مثلًا هيدا البلد منيح، مثلًا مهم. كندا بلد منيح، شو بتقولوا أنتم باللهجة السورية، بتقولوا منيح أو بتقولوا شي تاني؟ بنقول منيح، اكيد بنقول منيح، بنقول منيح، إمم، بس كمان نقول أها، بلد كويس، كويس او منيح. صح. او في كويس. مناطق بيقولوا كيس. شو كيس. بيقولوا؟ كيس عن كيس. جد؟ اها. والله ما كنت عارفة. بلد كيس. كيس كتير ما في اكوس منه. عن جد؟ يا الله ما كنت عارفة. لأ نحن إنه قليل قليل ما نقول كويس، قليل، في ناس يمكن اها. بيستعملوها بس قليل، فكويس نحن أكتر شي بنقول منيح، مهم. جيد، يلّي هي إنه بالفصحى هيدا أكيد كل الناس بتفهمها حتى أنتم مهم. بتستعملوها مزبوط، يعني هيدا الحلو باللهجات إنه نحن في كلمات كتير مشتركة لإنه بالنهاية اللهجات كلّها جاية أصلًا من اللغة العربية الفصحى، فأكيد رح يكون في كلمات هي ذاتها. مهم. يا صح. حلو حلو. شو لسه عندك؟ أوكي، هلأ الكلمة يلّي بدي أسألك عنّا هي إذا أنت بدك تقول مثلًا أنا بعدني بالبيت، أنا بعدني مم. بالبيت، بعد ما ضهرت، شو بتقول؟ بتعرفي والله يعني عن جد الأسئلة مثيرة. بقول أنا لساتني بالبيت، أنا لسه بالبيت صح، أو لساتني صح، بالبيت. مهم. صح، أنتوا ما لساتني. تقولوا هذا الشيء اهم. بلبنان. صراحة في ناس بس مش لساتني يعني في ناس آه. بيقولوا لسه، بس ما مهم. بيقولوها هيك بهيدي الطريقة إنه لساتني أو لساتك، يعني ما بنحط الضمير معها، هيدا كتير قليل. في ناس هون بيقولوا لسه أكتر شي، على فكرة فلسطينية عايشين هون أو مثلًا بمدن معينة ممكن يقولوا لسه. بس مم. لساتني هيدي ما باعتقد مش سامعتها أبدًا هون، شُفت؟ مش نفس لساتك الشي. بالبيت؟ ايه، لساتني بالبيت. لا نحن لا بنقول لا، طلعت بعدك. انا برا البيت، انا برا البيت على صح، الطريق، إيه. دقيقتين دقيقتين. يا. مضبوط، مضبوط. طيب هلأ بدي أسألك كمان سؤال يعني إذا إذا التقيت بحدا وبدك تحكي معه أول شي عادةً
أكيد بدك تسأله كيفك. اهم. شو بتقولوا أنتو باللهجة السورية بتقولوا كيفك؟ هلأ أنا باقول كيفك، بس كإنّي عم باعرف شو عم بتفكري أنتِ، عم باتوقّع. اهم، اهم. شلونك، صح؟ صح، صح. ما شلونك مو بكل. بتقولها؟ أنا ما باقولها لأ، أنا باتخيّل بالشام أكتر، آه، هي كلمة شامية أها، أكتر. اهم. بالشام مدينة دمشق يعني بيقولوا شلونك. فحتى نحن واو! بنتمسخر بقول لوني أبيض، لوني أحمر، لوني أخضر. والله حلوة هيدا، يا بنقول إنه شو حبيت. شلونك يعني شو. عن جد يا إنه إيه شلون؟ مزبوط، مزبوط. وأنا كمان كان عندي جيران هون عراقية، كانوا هن صح. يقولوا شلونتش، أها شلونتش، شلونتش، شلونش، يقولوا لي شلونتش. إيه شلونش. صح، شلونش يا بعد قلبي. مزبوط. أيوة، بالخليج أيوة، كمان، بالخليج كمان يا. مزبوط. صح، أها. صح. أها. ما طيب بعرف شو خلينا أصل الكلمة نشوف بصراحة، بس أكيد في إلها أصل شلون. بالفصحى. اهم. أها. أكيد في إلها أصل بالفصحى لأنه منتشرة بأكتر من بلد عربي، وأكيد في إلها أصل بالفصحى. بس بصراحة ما بعرف يعني، عم تفاجئيني أنتِ الأسئلة. ولا أنا ما بعرف. إيه أها. وأنا كمان ماني عارفة هيدا الكلمة من وين جاية شلون. إمم. بس أنا باقول كيفك، إيه. كيفك كله تمام، تمام، منيح. اهم، هيك يعني اهم. باسأل أها. طيب جاهز لنشوف الكلمة هلأ الكلمة كلمة جديدة؟ خلّيني أفكّر شوي. يس. أكيد. أها. أوكي، إذا بدك تقول مثلًا إنه أنا اليوم بس خلّص شغل راح روح دغري على البيت، راح روح دغري على البيت بعد هلأ الشغل، منقول دغري. دغري، منقول بتقولوا دغري. دغري؟ أها. أوكي. بس يمكن بنقول فورًا، أنا راح روح فورًا على البيت، أو راح روح صح، دغري على البيت أو صح. مباشرةً، كمان بنقول مباشرةً. أنا راح روح إيه، فورًا على البيت. فورًا، فورًا، أكتر فورًا أنا راح فورًا، روح فورًا على صح. البيت. أنا لاحظت إنه أنت كتير بتقول فورًا، نحن ما بنقولها هيدي بالفُصحى، قليل ما نقولها، في ناس ممكن بس قليل. إيه، أها. في نحن بنقول مباشرةً إيه، بس دغري أكتر شي دغري. بس إيه، يعني أنت متفاجئ من الكلمات، بس أنا لاحظتُن منّك أنت يعني بالمقابلات يلّي بالفيديوهات يلّي عم واو! نعملُن، لاحظت إنه إيه، هاي الكلمات يلّي أنت دايمًا بتكررها، يعني دايمًا بتعيدها، دايمًا بتقولها هي ذاتها. نحن ما بنستعملها، صح، قليل إمم. يعني. مضبوط. شيء مثير. طيب إيه، أوكي خلّينا نشوف لكان هلّأ كلمة جديدة. إذا بدّك تقول مثلًا قد إيه الساعة؟ إذا بدّك آه. تسأل عن اهم. الوقت. أنا نفس باقول الشي؟ شقد الساعة، شقد الساعة. صح، مضبوط. ياه! أنتِ بتقولي شكد. شو بتقولي أنتِ نحن هي بالساعة؟ قريبة لإلها، قد إيه، يعني قد إيه؟ شقد إنه إنه قد يعني قد يعني بنحكي عن القدر. قديش الساعة قد إيه؟ صح، أها. أيوه. في ناس بيقولوا قديش، بس الكاف بدون أها. الكاف، هلأ بعد شوي رح نحكي عن الكاف. اهم. قديش أو قد إيه. أو كمان شو الساعة؟ بنقول شو الساعة، شو الساعة، شقد الساعة. عن ياه! جد؟ شو الساعة؟ إمم. بتقولوا أنتم شو نحن ما الساعة؟ بنقول، لا أبدًا. والله! والله أبدًا، عن أبدًا. جد؟ شو أوف، أوف، الساعة؟ أوف. إيه، لأ عن استغربت. جد. ياه! إيه، نقول شو الساعة، شو قد الساعة، شو الساعة، يمكن بالمدن بالشام بيقولوا شو الساعة، إيش قد الساعة، ما إيش قد بتقول. الساعة، إيش قد الساعة، إيه، ما يا بتقولوا كم متل الفُصحى كم الساعة؟ يمكن بشرق سوريا بتخيل بيقولوا هذا الشيء، بتخيل ماني متأكد بس يمكن اهم، اهم. إيه نحن هيدي شكد يعني مستحيل تسمعها هون. قد إيه، هيك نحن عادةً بنقول، بس إنه قريبة، قريبين لبعض، نحن بالنسبة لإلنا مش كتير مختلفين، بس إذا كان حدا أجنبي عم بيتعلم باحس يمكن إنه
بحس في فرق كبير أو بضيع، يعني بضيع، بحس حاله ضايع إنه ما عم بيفهم أو ما عم بيعرف شو عم بيحكوا. مزبوط. اهم. طيب يا مضبوط. آخر كلمة، أو بعد في كلمتين بدي أسألك عنّن. آخر هلأ هيدي الكلمة مثلًا إذا بدك تقول إنه بكرة يمكن يمكن تشتي الدنيا، يعني يمكن إمم. يكون في شتا، بتقولوا يمكن تشتي، بتقولوا يمكن؟ هلأ بنقول أول شي ما بنقول تشتي أو شتا كتير، هي بلبنان أكتر، بنقول مطر؟ مطر، بنقول راح في مطر بكرة أو بكرة راح تمطر. أها، بنقول راح تشتي، بس ما بنقول في شتا. أها، في شتا غريب، بنقول راح تشتي، إنه راح تشتي أو راح تمطر. أو أها، راح تبخبخ. إذا المطر قليل بنقول راح تبخبخ شوي. أو اهم، بخبخت شوي. أها. بس يمكن بنقول يمكن، ما بعرف بصراحة، ما عم بعرف عن شو أنتِ الكلمة اللي بدِّك تسمعيها، يعني أنت ماني متأكد. في كلمة أنت دايمًا بتقولها نحن قليل ما آه. بنستعملها، فأنا باحسّها إنه شوي سورية، إنه يمكن هي الكلمة هي ممكن إمم. بالعربي مش يمكن. إذا بدك إمم. تقول ممكن، في كلمة اهم. فيها ممكن حرف تشتي. الجيم، فيها حرف آه. الجيم. آه. والله ما بعرف ما شو. عرفتها؟ يمكن هلأ تشتي. الناس رح تقول كيف هيدي كلمة سورية وحسن مش عم يعرفها. بس يعني بنفس الشيء، لنقول نفس الشيء في أكثر من طريقة، فما عم تخطر لي إيه، الطريقة الثانية. هلا يمكن لما تذكريها راح أقول لك أوكي أكيد إيه، يعني بقول هيك. أكيد. بس أنا بستخدم يمكن، ممكن تشتي. بجوز تشتي. هيدي هي، برافو، منيح لحالك عرفت. ما يفكروا العالم إنه عم باقول لهم شي غلط. بجوز تشتي. بجوز. والله بجوز. أنت كتير بتقولها، كتير والله. بتقولها. يا مم. بجوز. عم صح. بتعلم عن كيف بحكي اليوم. بس لا، انت عندك دقة مضبوط. ملاحظة كتير كبيرة، انا ما كنت انتبه بصراحة لهالشي، بس والله عن جد نونا شي حلو كتير. مضبوط. صح، أنا بالاحظ كتير، ويمكن لإنه أنا باعمل الترجمة فبارجع باسمع، يعني باشوف كل شي، يعني كل كلمة وكلمة يعني نحن بنقولها بارجع باشوفها كرمال هيك. ما هو هي عم تدور على الترجمة، بجوز ماذا يعني بجوز. بجوز فورًا إيه. لأ أكيد نحن بنفهم كل هول العبارات، بنفهمن هول الكلمات، إيه بس ما بنقولن، ما بنستعملن، إيه. آه، بجوز طيب تشتي. ايه والله بجوز تشتي، بجوز صح، تمطر. شُفت؟ صح، يا. صح. طيب هلّأ بدي أسألك آخر كلمة بدي أسألك عنّا. مثلًا شو بتقولوا إنه مثلًا عندي مشكلة معيّنة وباقول إنه يا الله ما باعرف شو بدي أعمل، عندي مشكلة مم. ما باعرف شو بدي أعمل، بتقولوا هيك ما باعرف شو بدي أعمل أو في شي ما تاني؟ بعرف شو بدي اعمل، ما بعرف شو بدي اعمل. آه يا ما منقول ما في بعرف فعل شو بدي تاني؟ اعمل. إيه، ما بعرف شو بدي اعمل، شو يا الله شو يا الله. في حرف السين، مع حرف حرف السين. السين. اول حرف، بس اول حرف، ما عم بليز اول حرف بس. ساعدك. حرف السين ما بعرف. ما بعرف شو بدي اعمل. مم. والله ما بعرف شو بدي جاوب. ما بتقولوا ما بت... طب حرف قول. مم. الواو، سين واو. شو بدي ساوي. ايه، ما بتقولوا اه هيك؟ يا ما بعرف شو بدي ساوي. آه. ما بعرف صح. شو بدي اعمل، ما بعرف شو هلا بدي ساوي. ايه، ما شوفي لسه يا انتو ما بتقولوا شو بدي ساوي. على فكرة بلا في اه. ناس حتى نحن انه بنقول ساوي، بس انا كنت اسمع انه انتم بتقولوها شوي بطريقة مختلفة، شو بدي سوي، انا هيك مهم. كنت مفكرة.
مع في الشدة. في اللهجة بتختلف من مدينة لمدينة حتى بسوريا. يعني لهجة مظبوط. الكلمة نفسها، يعني الانتونيشن، الموسيقى تبعها بتختلف حتى إمم. بين حلب والشام، اختلاف كبير. حما، الساحل، الجنوب بسوريا، الشرق، اختلافات كتير كبيرة بالميلودي يعني. بس إمم. يا شو بدي سوي مع التشديد يمكن بالأرياف أكتر. بالأرياف شو بدي سوي مضبوط، لإنه بالشرق نحن وبهيك. مم. صح. أنا يمكن هيدا باسمعها كتير لإنه نحن هون أكترية السوريين يلّي عايشين هون بالبلد، أنا هيك لاحظت أكتريتهم جايين من الأرياف، يعني يمكن اللي مم. هن بالمدينة عايشين ما بييجوا على لبنان، يعني اللي بييجوا نحن لعنا كأنه طبقة معيّنة من الناس، أو إنه هيدي العيال المحافظة التقليدية اللي بيجيبوا كتير ولاد، بتحسّن كلّن نفس النمط يعني عايشين. وبيحكوا ليه عم تضحك؟ وبيحكوا هيك أنا باسمعهم يعني بيقولوا سوّي، باسمعهم بيقولوا يعني كل هيدا الكلمات. إيه. وإيه شو بك ليه عم تضحك؟ عم بضحك، هذا الموضوع دائما يعني هو موضوع حساس بين سوريا ولبنان يعني. بس أنا عن بفهمه جد؟ أكيد يعني إنه شو يا إنه قصدك؟ السوريين بيقولوا اللبنانيين عنصريين، واللبنانيين بيقولوا عن هدول جد؟ السوريين جايين منين. مضبوط. صح، فيا صح. هيدا فعلًا معك حق، موضوع حساس أنا ما أنا توقعت إنه نحكي عنّه. أها بس أنا برأيي هو ستيريوتايب يعني من الطرفين، مو كل اللبنانيين عنصريين ومو كل السوريين هني أكيد. عيال محافظة وبتجيب أولاد كتير وهيك يعني. الاثنين بتخيل بالضبط. هني ستيريوتايبس. إيه. أنا لما رحت على لبنان كنت هيك يعني. أنا بثقافة السوريين كتير في إنه بيحكوا إنه بلبنان في عنصرية ضد السوريين تحديدا بعد إمم. الحرب. اهم. فكنت هيك كنت رايح انا وانه في رايح على بلد خايفين؟ عنصري. رح عن شوف شو جد؟ رح يصير يعني. بس شو بس لقيت؟ انا ما عشت اي شيء من هاي العنصرية يعني. ما كنت عم بحكي مع الناس ما حسيت اي حدا تغير باي شيء لما نعرف اني سوري او عم اهم. بحكي بشكل يعني بلهجة سورية. أكيد. ما حسيت بأي شيء أبدا أبدا. بس كمان ما قضيت أها. وقت طويل كتير وما رحت على كل لبنان لحتى أعرف يعني. يعني إمم. يا شو قصدك يعني إنه في احتمال إنه هالشي يكون أنا مزبوط؟ بتخيل أكيد بيكون موجود يعني. هو مانو خيال. أنا بتخيل موجود. بس دائما بصير إمم. التعميم يعني. سهل نقول لبنان بلد عنصر. ما في بلد كامل هيك يعني. إنه بكون في إيه. ناس يعني بأماكن بكذا صح، في هيك شيء صح. مضبوط. آخر شي يعني هول كانوا أنا الكلمات يلّي نحن أكتر شي بنستعملن، وهن شوي مختلفين يعني بيننا وبينكم. وآخر شي يعني حتى في كلمات هي نفس الشي آخر شي طلعت عم تقول لي إنه إمم. هي نفسها بتستعملوها. إيه لهجتنا كتير قريبة لبعض. هلأ في شغلة أنا باحس عفوًا على المقاطعة، إنه سوريا لأ. أكبر بكتير من لبنان بالمساحة إمم. وبعدد السكان. اهم. فباحس إنه طبيعي جدًا إنه في يعني إنه في كلمات تكون مستخدمة بلبنان بنستخدمها نحن ببعض الأماكن، ببعض المناطق، بس مانا مستخدمة بباقي بكل الأماكن بسوريا. يعني المناطق اللي بسوريا قريبة من لبنان بيحكوا قريب من لبنان، بس المناطق القريبة من العراق بيحكوا أقرب للعراقي. المناطق القريبة من الأردن بالجنوب بدرعا بيحكوا أقرب للأردني يعني بجنوب سوريا بدرعا اهم. ما بيختلف كتير عن الأردني يعني. اهم. أقرب له للأردني من إنه من الحلبي يعني مثلا. فهي اهم. بسبب إنه هي بلد أكبر ففي تنوع أكتر. ففي كلمات بتكون مستخدمة بسوريا هي مستخدمة بلبنان، وفي كلمات لا يعني هي بس موجودة بسوريا ما أنا موجودة بلبنان. صح، صح. بالأخير أنا برأيي هي كل الحدود بصراحة هي يعني فيكشنال يعني. هي ما في شيء اسمه سوريين ولبنان، ما بعرف. هي شعب المنطقة نفسه، وفجأة صار إنه في حدود بيناتهم، فهذا صار اهم. اسمه عراقي، هذا اسمه سوري، هذا لبناني، هذا إمم. أردني. بس هن عمليا يعني
يعني بين إربد ودرعا ما بعرف شو الفرق يعني بالثقافة، تخيل مثل بعض. ودير الزور أو البوكمال مع القائم ومع الرمادي بالعراق كمان في كتير بيشبهوا بعض. هلا أكيد المدن الكبير الشام إلها هويتها الخاصة فيها، حلب إلها هويتها الخاصة فيها يعني، بيروت إلها هويتها الخاصة فيها، المدن الكبيرة إلين. بس الأرياف حسب وين موجودة فهي أقرب دائما بتكون لجيران منين لباقي البلد يعني. صح. ما بعرف إذا وضحت الفكرة. أها. ايه ايه واضحة 100% مثل ما قلت. هي مهم. الاختلاف ايه يعني أنا بلا بحس إنه مثل ما قلت مثلا بيروت في عندها طابع خاص إنه ما بعتقد مثلا بتشبه أي مدينة بسوريا أو بالعراق، فكأنه إلها هوية خاصة. أكيد نحنا بالنهاية شعب واحد، بس هلأ يعني ما بعرف شو اللي تغير. يمكن لأنه في كتير لبنانية عايشين برات لبنان أكتر من لبنان، هن عم بيجيبوا شوي شوي عادات من برا لهون، عم تصير عادات لبنانية ما بعرف. بس هون ايه بحس انه اكتر يعني عنا كتير انفتاح هون اكتر من الدول العربية التانية. ما بعرف اذا مهم. بتوافقنا. صح. هلا إذا بدنا نحكي على الانفتاح والحرية بشكل عام، أنا بعتبر أكيد لبنان من أكثر الدول اللي فيها حرية اجتماعية بالعالم العربي. يعني يمكن هي وتونس. من سوريا يمكن كان كمان هي بالمراتب العليا، بس مو مثل لبنان، أقل من لبنان. اها. بس أكيد أكثر اها. مثلا من العراق أو من الخليج أو من يعني دول عربية تانية. بس أنا هيك دائما اها. بذهني لبنان وتونس يمكن أكثر بلدين عربيين في حرية اجتماعية. عن جد أنا كتير انبسطت بهيدا الحديث معك اليوم، حبيت الموضوع وإن شاء الله الناس تكون حبت هيدا الموضوع كمان، تعلمت أشياء جديدة عن لهجتنا. بتحب تقول شي حسن قبل ما نسكر؟ بحب أقول شكرا لك أول شيء على الاستضافة الحلوة. ثانيا عن جد أنا استمتعت وتفاجأت يعني هو كان فيديو عفوي، نحن ما كنا مخططين له. ففعلا أنا تعلمت شيء عن اللهجات اليوم، عن الفروق بين اللهجات بلبنان وبسوريا. وبتمنى كمان يكون هذا الشيء مفيد لمتعلمين اللغة العربية. فشكرا مها، ويا نحكي إن شاء الله أهلا بالفيديوهات وسهلا الجاي. فيك. أكيد أكيد بنحكي، وبدي بس أذكر العالم وأقول لهم إذا بتحبوا تتعلموا عربي مع حسن أو تستعملوا تحضروا الفيديوهات يلي عم بيعملهم كتير حلوين، وعنده الموقع arabicallthetime.com. فيكن تروحوا تشوفوا، في عنده 50 فيديو على الموقع ببلاش. وإذا حبيتوهم فيكن تشتركوا تعملوا اشتراك شهري أو سنوي. بس إذا بتستعملوا اللينك يلي أنا رح حطه تحت الفيديو رح يعطيكن حاسم 20% على الاشتراك السنوي. إيه مزبوط. بتمنى استخدموا لينك يج... معها، وشكرا لكل من راح يشترك، يعني شكرا سلفا. إن شاء الله إن شاء الله. يلا إن شاء الله نهارك يكون حلو، وبشوفك قريبا بفيديو جديد. بدك شي؟ شكرا مها، يعطيك العافية. مع السلامة، الله باي. يعافيك. باي باي.